احنا النهارده شفنا مسيرة مصرية جبارة، شفنا مدرعات مصرية. هذا التطور في الصناعة الحربية المصرية. شفنا تطوير لمدفع كوري، المصريين عملوا فيه تطوير عظيم. إسرائيلي على طول بيتكلم على انزعاجه الشديد من القدرة العسكرية المصرية على الحدود. لما نلاقي طياره زي جبار 150 الحقيقه بتطير حتى 10 ساعات، المدى بيصل ل 1500 كيلو. في جزء منها ملوش علاقه لا بالاتفاقيه ولا بالحدود ولا بالقصه دي خالص، ده تحت بند الغيره. لا هو ماله، هو في الاتفاقيه ملوش دعوه، انا بطور بالظبط. في شراكه استراتيجيه ما بين الشركات المصريه ومصانع عالميه زي احنا شفناه ما بين مصر وفرنسا وبعض الدول الاخرى ذات الثقل العسكري. توطين الصناعات العسكريه هو قاطره للدوله كلها، لان داخل معانا شركات قطاع خاص كتيره جدا، ودي نقطه القوه في استراتيجيه التصنيع المصريه الحاليه، لان السلاح والذخائر مشكلتها انها تتغير بتغير العلاقات مع الدول اللي انا بستورد منها، ودي مشكله كبيره جدا. طبعا محدش يلوي دراعك. يعني الرئيس عبد الفتاح السيسي افتتح معرض لأسلحة الدفاع. بصراحة كان شيئا مشرفا جدا. وطبعا معارض السلاح دائما بكل الشركات بتيجي وتحط أعلى تكنولوجيا عندها والى آخره، ولكن الشيء العظيم اللي احنا شفناه النهارده وبنفخر بيه عام بعد عام، هذا التطور في الصناعة الحربية المصرية، صناعة السلاح المصرية. يعني طبعا قليل يعني من الدول اللي في العالم التي تستطيع أن تصنع كل سلاح. يعني حتى أمريكا عندها جزء من السلاح يمكن أن يكون من دول أخرى أو يتم تطعيمه، ولكن في النهاية هو سلاح أمريكي. ولكن في هذه المنطقة إنه يبقى في دولة عندها هذه القدرة على تصنيع الكثير من الأدوات العسكرية. احنا ما بنتكلمش بس على مدافع، ما بنتكلمش بس على مدرعات، احنا النهارده شفنا مسيرة مصرية جبارة، شفنا مدرعات مصرية، شفنا تطوير لمدفع كوري، المصريين عملوا فيه تطوير عظيم، شفنا حتى الأدوات بتاعة الاستطلاع. فعندما ترى هذا التطور، ويعني غني عن البيان أن التطور في الصناعات العسكرية بيبقى بعديه تطور في صناعات كثيرة، لأن هو ده قاطرة لتغيير أشياء كثيرة. النهاردة هذا المعرض ايدكس كان فعلا حاجة مشرفة لكل المصريين. النهاردة الرئيس كان يعني بيتجول في كل هذه الأجنحة اللي بتحمل سلاحا مصريا وأنواع للأسلحة الأخرى. يعني المواطن العادي اللي ملوش في التخصص بتاع السلاح نقول له ايه الشيء اللي كان ملفت للنظر النهارده في المعرض؟ خليني اقول له بشكل واضح وبنقاط يعني محدده ان في استراتيجيه واضحه جدا لتوطين الصناعات العسكريه في مصر. وده اللي انت شفته، ده الثلاث نقط دول بتوع الاستراتيجيه. اولا تطوير المصانع والشركات المصريه الحاليه علشان تقدر تصنع تسليح حديث. النقطة الثانية زيادة التعاون بين القطاع العام والخاص، ودي واضحة جدا في ان في بعض شركات القطاع الخاص ابتدت تخش في تصنيع السلاح. النقطة الثالثة المهمة وهي ان في شراكة استراتيجية ما بين الشركات المصرية ومصانع عالمية زي احنا شفناه ما بين مصر وفرنسا وبعض الدول الأخرى ذات الثقل العسكري. دول الثلاث نقط دول اللي يخلونا بقى نشوف اللي بيحصل في معرض ايدكس سواء ده او النسخه اللي فاتت. من ضمن الحاجات المهمه جدا، حاجات كتيره الحقيقه، بس خليني اقول ان في تصنيع مصري، تصميم وتصنيع 100%، زي الطائرات بدون طيار على سبيل المثال، وهي متعدده الحقيقه. لكن احنا شفنا طفره النهارده في المسيرات بصراحه، واحنا شفنا ايضا انه في الفتره الاخيره المسيرات اصبح لها دور حاسم في كل المعارك. يعني طبعا حق تماما ان لها دور كبير جدا في المعارك، واحنا شفنا مسرح العمليات الاوكراني والاستخدام العالي جدا ليه، فبالتالي عندنا عدد كبير من المسيرات تصميم وتصنيع مصري زي 6 اكتوبر دي سرعتها حوالي 260 كيلو، الزمن 30 ساعه، وده يعني ازمنه كبيره. احمس 30 يونيو، نوت، طيبه،
وفي مؤخرا المسيرات احاديه الاتجاه اللي هي بتطلق مره واحده وبتصيب الهدف زي جبار. ويمكن لما نلاقي طياره زي جبار 150 الحقيقه بتطير حتى 10 ساعات، المدى بيصل ل 1500 كيلو، سرعتها 200 كيلو، فدي يعني مواصفات الحقيقه متميزه جدا 1500 كيلو ده مدى كبير جدا يعني. جدا جدا، بالظبط كده بالظبط كده. ده الطراز الاول منها اللي هو جبار 150. في تطور اكتر لجبار 200، دي بتصل الوزن ل 200 كيلو. 200 كيلو ده في المسيرات الاحاديه الاتجاه عالي. العادي في المسيرات الاحاديه الاتجاه انها بتشيل حوالي 50 كيلو. وهذا تصنيع مصري خالص. 100% 100%. عظيم. شركه مصريه اللي مصنعاه، وبالتالي لما اوصل انا في النسخه الاولى ل 150 كيلو والنسخه الثانيه 200 كيلو، المدى بتكلم على 10 ساعات، والنسخه الثانيه 14 ساعه، النسخه الثانيه مداها يوصل ل 2000 كيلو. ودي يعني مسافات كبيره جدا بالنسبه لمصر الحلمات اللي موجود عندنا. وانا فهمت كمان انها بتحمل كم ثقيل من المتفجرات. بالظبط كده. وفي نسخه ثالثه ان شاء الله فيها محرك نفاث، السرعه بتاعتها معديه ال 500 كيلو. وبالتالي انا النقط دي الحقيقه دعم كبير جدا لقواتنا المسلحه، تخفيف عالي جدا على موازنه الدوله في العمله الصعبه. الاهم من ده كله توطين الصناعات العسكريه، هو قاطره للدوله كلها، لان داخل معانا شركات قطاع خاص كتيره جدا، ودي نقطه القوه في استراتيجيه التصنيع المصريه الحاليه. ان انا مش بصنع بس بالشركات التي تتبع الحكومه او الهيئات زي الهيئه العربيه للتصنيع او وزاره الانتاج الحربي، لكن في شركات خاصه داخله معايا. وده الحقيقه بيعزز مبيعات السلاح في ظل معرض زي ده. حضرتك عندك عدد كبير من الشركات، لما يبقى عندنا 450 شركه وانا داخل ب 46 شركه واكثر، وفيهم هذا الشكل من التسليح المتنوع اللي يناظر التسليح العالمي. المدايات دي اللي انا قلتها دي هي دي المدايات العاليه في التسليح الموجود، فانا بشتغل في الليفل العالي وبطور فيه عشان يبقى اعلى. فالوضع التنافسي ده كويس جدا، لان ده هيعزز مبيعات السلاح، يخلي فيه اموال تدخل الدوله، يخلي فيه بحث وتطوير تاني. وبالتالي مبيعات السلاح اهميتها مش بس كناحيه عسكريه، هي بتعزز العلاقات السياسيه. الدول اللي بتبيع السلاح بيبقى فيه علاقات قويه جدا منها الدول اللي بتشتري منها. النقط دي مهمه. سياده اللواء، جايز حد بيتفرج علينا دلوقتي يقول لك طب وانت يعني مهتم وقاعد بتستثمر في موضوع السلاح ليه؟ دي دولة عندها سلام، ما عندهاش حروب منظورة، ايه أهمية تطوير السلاح بشكل مستمر والاستثمار فيه؟ اولا في الشق العسكري احنا في منطقه مشتعله، والاشتعال ده بقاله فتره طويله، ومن المنتظر هيستمر فتره طويله. الحمد لله مصر مؤمنه، بس عشان تعيش في سلام لازم تمتلك كل مكونات القوه، واهمها طبعا التسليح والتدريب، والركيزتين دول موجودين. وما نيجي نقول التسليح، اعمل تصنيع بايدي، تخطيط وتصميم وتصنيع مصري، لان السلاح والذخائر مشكلتها انها تتغير بتغير علاقات مع الدول اللي انا بستورد منها، ودي مشكله كبيره جدا. طبعا محدش يلوي دراعك يعني بالتعبير. انا معلش انا بستخدم التعبير المصري. كلام حضرتك مظبوط. كلام حضرتك مظبوط، لان هو ممكن انا عندي قطع غيار عايزها وعندي ذخائر، عشان كده هتلاقي في تطوير للذخائر الجويه، لانها ده خطيره جدا ومهمه، وخاصه الذخائر اللي هي حافظ. فالذخائر الجويه دي ممكن توقف اي سلاح جوي. كنا بصنعها بايدي وعيره كبيره، وبتوصل العيار اللي فيها الطن خارقه للتحصينات حتى 2 متر. فبالتالي انا كده اقدر اقوم بعمليات عسكريه لفترات زمنيه طويله، وانا عندي كل هذه الانواع من التسليح والذخائر. وده امر مهم في منطقه مشتعله. العالم كله على فكره سباق تسليح في كل المناطق في العالم بالكامل، ما فيش مكان غير ما فيه سباق تسلح نظرا للاشتعال الموجود في العالم. فارجع تاني واكد سؤال حضرتك، لكي تعيش في سلام يجب ان تمتلك كل مفاتيح القوه. وده بيعزز حتى الدبلوماسيه، مفيش دبلوماسيه بتتحرك غير وراها قوات مسلحه قويه. طبعا. فدي نقط مهمه جدا. المعرض الحقيقه النسخه الرابعه قفزت بالاعداد كتيره جدا. يعني تخيل حضرتك النسخه الاولى من ايدكس كان الشركات 376، في الرابعه فوق 450. الوفود عاليه المستوى كانوا في النسخه الاولى حوالي 25، في النسخه الرابعه دي معدين ال100، ودول اللي بيعملوا عقود التسليح. طبعا. حتى الزائرين يا فندم كان الاول النسخه الاولى 30,000،
هنا معدي ال 45,000 المتوقع. فأنا شايف إن القفزات دي قفزات مهمة جدا، اتحطينا على خريطة معارض السلاح العالمية، وإلا ما كانش الناس دي تيجي. طبعا. كلام على حضرتك إن عدد الدول اللي موجودة دلوقتي فوق ال 86 دولة. فالارقام دي ارقام كبيره بالنسبه لمعارض سلاح، خاصه ان دي النسخه الرابعه. المعارض دي بتوصل لها، المعارض السلاح بتوصل لها بعد عدد كبير من النسخ، يبتدي يعمل له تاريخ في المنطقه وفي العالم كله. مش ممكن الشركات دي هتيجي بكل اسلحتها والوفود دي علشان الموضوع أكيد ما يا هوش فندم. ذا اهميه. إسرائيل على طول بيتكلم على انزعاجه الشديد من القدرة العسكرية المصرية على الحدود، وشكاوى وانه في صواريخ مش عارف ايه، وانه في دبابات ايه، وانه بقى مصر يعني بتخترق الاتفاقيات اللي بين اسرائيل. هذا الامر واحنا فاهمين انه، وانت علمتنا ان هناك تفاهمات على مسائل الحدود لان ليها طرق تم يعني اقرارها في الاتفاقيات. هذه الشكاوى سببها ايه وليه موضوع الحشد العسكري على الحدود من الجانبين؟ طيب خلينا نشوف الشكاوى في جزء منها ملوش علاقة لا بالاتفاقية ولا بالحدود ولا بالقصة دي خالص. بيتكلم على تطوير في طائرات جديدة وبحرية جديدة وإمكانيات قوات مسلحة وتدريبا وتسليحا، فده تحت بند الغيرة. لا إن هو ماله، هو في الاتفاقية ملوش دعوة، أنا بطور بالظبط، ده ملوش دعوه بالاتفاقيه. بس انا بقول لسيادتك ده قالوا حتى مندوبهم في مجلس الامن، يعني مش تداول كحد عسكري مش سابق. معلوماتي. لا ده طلعوا اتكلموا، وفي يعني هليفي رئيس الاركان السابق كان في احد الاكاديميات واتسال الموضوع ده وقال لك فعلا مصر طورت، ويعني اكيد نراعي ده في المستقبل، لكن الامور مستقره وتمام. ده لان الجانب الاسرائيلي بصرف النظر ان حماس لم تحقق ما تريد وما كان يريد يعني البيئه المؤيده ليها او الحاضنه ليها، لكن اتهان الجيش الاسرائيلي، حصل تعريه استخباراتيه ان احنا بنقعد هنا ونقول جفعاتي وجولاني، وقابلني ناس في الشارع يقولوا له اخبار اللي هو جولاني ايه، واخبار العميد اللي كان قائد الفرقه، ودانيال هجاري ما ترقاش ليه وليه، ده طلعوه معاش. يعني التفاصيل كان قبل الحرب ممكن تكون موجوده لدى المتخصصين بالظبط. فبقت في تعري استخباري. السبوت اللي حصل على الداخل الاسرائيلي وضح مشاكل كبيره جوه المجتمع الاسرائيلي، جوه النسق السياسي الاسرائيلي. فالغيره في مقابل جيش مستقر بيطور ذاته بيطور نفسه في كافه انواع، في ظهير شعبي كان غير دايما الغيرة، الحشد العسكري. لا في امور اخرى انا بقول بس ده بند، لكن البند الثاني هو اتكلم على اشياء ليها علاقه بتطوير مطارات وارصفه سفن في العريش. ده مش موجود في الاتفاقيه. دلوقتي لو انا عملت 4 مطارات مدنيه ما حدش، يعني ده خارج الاتفاقيه. طيب اللي اتكلم على البند العسكري، البند العسكري اللي طلع بشكل عاقل اتكلم على مجموعه من الدبابات لا تمثل مشكله ان يعودوا للخلف قليلا، يعني فمجموعه الدبابات دي خوفتهم، هم اللي بيقولوا، لكن احنا بنقول احنا مش مخالفين ولا حاجه. هو تخوفهم ليه؟ هو احنا وارد انه يبقى في حرب؟ ابدا. طيب ابدا ليه يعني يزعموا؟ هو اذا كنت انا يعني كمواطن مدني عادي، الفكره مش في دماغي قوي، يعني انه ممكن يكون يعني هذه الدبابات لا يمكن يعني او المفروض طبقا للاتفاقيات اللي موجوده مصر لن تقوم باطلاق النار لاي سبب عبر الحدود، فهم قلقانين من ايه يعني؟ هنا خلينا لو شفنا الاستراتيجيات، ما الهدف لمصر او اسرائيل اللي يتم تحقيقه بالقوى العسكريه؟ ده سؤال. السؤال الثاني، مسرح العمليات المنتظره هيكون فين؟ يعني احنا هنخش نحارب في غزه فنقوم نخلص على باقي اشقائنا، ولا هنتقابل في ارض محايده؟ يعني ده كلام مش منطقي، بل بالعكس. انا ارى ان ال 18 شهر دول ومع وجود 5 فرق اسرائيليه، ابعد فرقه مثلا على بعد 50 60 كيلو ده ما كانش اقل من ذلك، ومنهم فرق على مسافه كيلومترات قليله، وصمود الاتفاقيه دليل على ان العلاقه نضجت فيما يتعلق ان هناك خلاف، هناك اختلافات، لكن يتم تداولها طبقا للاطار المتفق عليه، بل تم يعني ابداع طرق اخرى في الاليه الاستجابه النشطه
ووجود مع العلم ان احنا في امور كتير ما بقاش قوات متعدده دوليات القوى متعدده الجنسيات بتعمل يعني الموضوع بشكل مباشر. واعتقد ان جزء كبير من الكلام ده للبيئه السياسيه، يعني استهلاك سياسي استهلاك يعني عنده محلي. يعني عشان فكره حماس خلاص كله ادرك ان حماس لا تمثل تهديد وجود. ممكن يختلف حد في حماس حققت ايه، لكن المتفق عليه لدى الجميع بما فيهم الاسرائيليين انها لا تمثل تهديد وجود، ولا حزب الله هدد وجود، ولا الحوثيين يهددوا وجود. يعملوا مشاكل ممكن يعني نختلف في وجهات نظر، لكن لا يمثل تهديد وجود. لكن مصر كدولة كبيرة، جيش قوي، دعم عربي، تمثل في حال حدوث صراع التهديد وجود. فبالنسبة له بعد ما التعبئة الداخلية والمتطرفين اليمينيين نجحوا في تعبئة الجبهة على ان الشعب يتجيش، ما بقاش يعني موضوع حماس يجيش الشعب فيروح فيروح لهم داخل الحقوا على مصر حتى قوات على الحدود. حتى قوات. لكن احنا قوة مصر وعظمتها في ان احنا وجود 5 فرق لم نهتز وما طلعش. بالمناسبة انا ما تابعتش تصريح من مصدر عسكري على هذا الموضوع، والتصريحات اللي بتطلع في محطات يعني من مصدر مدني يعني في الاغلب بيكون يعني له علاقه بشؤون خارجيه مش الشؤون العسكريه، بيقول ان احنا يعني التصريح ذكي بيكون يعني احنا بنؤمن الامن القومي المصري ولكن لم نخالف الاتفاقيه. يعني احنا بنأمن لكن لم نخالف الاتفاقيه. انما هم بيخالفوا الاتفاقيه. ومصر لديها اكيد ملف كامل لكل عسكري كان زياده عن المفروض يبقى موجود فيه. انا ما بتكلمش داخل رفح، المنطقه ده من من البحر وحتى طابه. اجمالي القوات في تلك المنطقه هل هو الاربع كتايب اللي هم 4000 عسكري بدون دبابات، بدون مدفعيه ثقيله، بدون طائرات مقاتله، ولا زاد في وقت من الاوقات؟ وكل التحركات انا من وجهه نظري، لان في تفاصيل كتيره في الحته دي، الجانب الاسرائيلي خالف قوانين الحرب وخالف، لكن كان شغله في المنطقه اللي داخل دال في مخالفات، لكن كان حريص ان هو لا يغضب الجانب المصري.